مرت 4 أشهر على وفاة عصام بريدي، وشهر بعد شهر بتتذكروا النجمة آلين لحود وبتأكد إنه مش رح تنساه أبداً. واللي عم تعمله آلين وعم بتعبر عنه علناً، هيدا اسمه فعل وفاء وحب ما بيوقف قدام الموت، بل بيكبر يوم بعد يوم رغم الموت. بعرف من قلبي طلعت شو قلبي.